كمال اخويا، انت على بالي بلي كنت ماكش قاعد، والصالح جاري حشمني قال لي دير رئيس لجنة الانتقاء والاعضاء من بينهم خيرتك انت، وعلى بالي انت ما كنتش قاعد في ال tournage، جبتك وانت صاحبي حبيبي، خدمت معاك الفن وكذا، على الاقل شوف فوتنا صاحبنا هذا. صاحبي هذا على بالك هو retard يخدم في الخدمات، واتصل بيا قال لي فوت، هو صح retard. واش راح دير؟ بصح ما تصلحش علاوه، ما تصلحش. كيفاش ما تصلحش؟ ما تصلحش كيف انت داروا قانون تاع القانون قال لك اخويا من telle date ل telle date ما تزيدش تحكم. يا ولدي في الجزائر يصلح كل شيء. كيف يصلح كل شيء؟ هنا ما يصلحش، هنا ما تقدرش، ما تقدرش. ودروك انا كيفاش نقابل هذا صاحبي؟ السيد وقرا معايا. قول ولدي قول له ما بعثوش في الوقت هذا ما كان. هذه نعرفها انايا، هذه نعرفها مني قال لي علاوه. وهذا صاحبك صاحبي انت. يعني normalement صاحبك يفهم كي تقول له ولدي رانا مدايرين وقت منا ما كان. يا ولدي واش يفهمها؟ كنا يرحم الله ولدك. شوف علي جبار هذاك نروح نخدم عندك رضا تبرماسي هذاك زيد شوفو انت وني بعد نفهمك انت. فاه تفهمني يا صاحبي؟ يا اخي الطاكسي اللي قلت لي نقص لي 10 ملايين، نقص لي 15. الطاكسي نتاعي اللي راح به حالك. لا على بالك واش راك تهضر؟ هذه بيناتنا، خلي بلا ما يسمعوا تاع الخدمات. كيفاه بيناتنا؟ تينا الله ربي يهديك. وين لاتي وقلت وهيك صاحبي؟ وين نعرف ولا بينهم. و déjà عليهم والله ما تصرا، ما تصراش، ما تصلحش. واحد ما بعثش في الوقت، ما بعثش في الوقت، ومش غير وحده. بزاف بغيت تولي مثالي، باغي تقول باللي الفن لازم normal، ما تكونش عاطفة، ما تكونش معرفة، ما لا لا معليش اخويا تكون عاطفة في امور، بصح ماشي هكا. ما بعثش في الوقت، ما بعثش في الوقت. في الامور واش هي؟ ما على باليش انايا. قال ولدي كي يجي مثلا ما على بالي ماشي يقطع يقطع يا خويا. انا ما كانش شوف كيف ندير له. شوف الخدمة هذه يا السكس جا ما يخدموش هاك. نعم كل واحد عطاو له حقه، اللي من حقه يفوت يفوت، اللي مش من حقه ما يفوتش ما يفوتش. وانت واش دخلك؟ دخلني دخلني اسمع دخلني دخلني دخلني. عاد يهضر برك. اروح انا بينا. انا الخدمة هذه ما كنتش انا ما شاركش فيها ال trucage تاعك. اوه فاقوا. ما معليش في الامان. هاك علاوه هاك فرق السوق. ايه فرق السوق، انت اللي فرقت السوق. وانت وين رايح؟ وين رايح السيد؟ واش قال لك؟ واش قال لك؟ واش قال لك؟ واش قال ماشي خدمة؟ وما قالكش كلمة واحدة اخرى؟ ما سمعتش. ما قالكش هذه ماشي خدمة نتاع رجاله؟ والله غير عيب عليك علاوه، ماشي خدمة. انت تبدلت بعد. وين تبدلت؟ انا من الاول هكا. ايا تربح تربح تربح. مقصيرين هذا ديما danger. Action. يا رب فرنك الجماعة فرقتها، قعدت غير وحدي انا. هاك تشوف واحد اول خطره يحكم لجنة تاع انتقال، جينا باش نفوت واحد ما قدرناش، malgré هذا كمال صاحبي والطاكسي نقص له هبطها بالسومه، قريب يقول لي برزها لي ب chaudière ولا. سبحان الله. Coupez, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon. واش كيف؟ C'est bon. كيف c'est bon؟ C'est bon. خرجت مليحة. كملنا هاني خرجت مليحة. خرجت مليحة ان شاء الله. والله والله يا ولدي انا تبان لي شوية ما c'est bon. مليحة مليحة والله غير صح مليحة يعني. هذوك يامنوا صح باللي يامنوا باللي يعطيك الصحة يعطيك الصحة يعطيكم الصحة يا جماعة يعطيكم الصحة. سمحوا لنا. انت راك تصور.